سلام، j'espère تكونوا كامل ملاح. صحة رمضانكم ويدخل علينا وعليكم بالصحة والهنا، وإن شاء الله نصوموا بصحتنا يا ربي. وأني جيتكم بكيش سهلة ما فيهاش كامل les frais باش حبيتو تعمروها. هنا راني دايرة les escalopes، بقالي شوية السلق قلت نديرو باش ما نرميهش. خلطوه بشوية سكالوب، شوية بصل، شوية فلفل الكحل، راني نقلي فيهم très bien. ودوك نروحو نخدمو la pâte، وهاد la pâte مليحة، ديروا بها واش حبيتو، ديروا بها كلش. راني درت فوقهم طابو، درت فوقهم السلق. طيبوهم bien، السلق déjà راه طايب. هنا نروحو la pâte. عندي 250 grammes de farine، عندي une cuillère تاع الماكلة تاع خميره الخبز، ماشي معمره بزاف. عندي هنا un demi verre تاع الزيت، même pas un demi، ماشي كاع نص، ماشي كاع نص فنجان، شوية تحت النص تاع الزيت، غير شوية، ثلث كيما يقولوا الثلث. تبسوها très très bien. سمحوا لي راني نعسانه، مانيش قادرة كامل نهضر. انا رمضان في النهار راني نجري، راني نخدم، راني بصح في الليل يغلبني، بال contraire راني نهضر غير بالسيف. Bon هنا تبسوها très très bien. ودرت فنجان تاع الماء دافي، bien sûr فنجان الماء دافي. تلموها غير بالعقل، ما ديروش à la fois، تلموها غير بالعقل باش ما تجيكمش جارية la pâte. تلموها بالعقل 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 حتى تولي une pâte مليحة. زيدو غير شوية برك. هنا خلاص هاي مليحة، نلموها ونخلوها ت reposer. انا كرمضان ما يخليش فيا شي في النهار، في الليل يا خواتاتي، في الليل، في الليل تقولي هاي ليك la pâte. شوفوا هنا الماء ما كملتوش، la pâte هاي واجدة طرية، نخلوها ت reposer، نغطوها ونروحوا la farce. هنا نزيد لها الفرماج، ما حبيتش نكثر لها باش ما تجينيش مالحة، parce que انا ما ناكلش الملح بزاف. هنا درت لها la crème fraîche. اللي عندها champignons دير champignons، واش عندك ديري. نزيد لها شوية. تحبوا ديروا لها la crème au fromage، تحبوا ديروا لها البيشاميل. كي ديروا لها البيشاميل خدموها وحدها وحطوا la farce وفوقها ديروا la béchamel، ما تخلطوهاش معاها. زدت لها شوية fromage râpé، كثرتش باش ما تجيش مالحة بزاف parce que déjà السلق يطلق الملح. هنا راني نحل في la pâte، نحلها très bien رقيقه باش تجي brisée كي تاكلوها، ما تجيش عجينه. هاد الفرينة ما تشربش بزاف، شغل جاتني شوية مطلوقه. حلوها مليح، حلوها رقيقه ونديروها في ال moule. شوفوا كيفاش ديروها هكا مع الخميره هذيك، هي ما تجيكمش كي الخبز. هاد la pâte ديروا بها les quiches، ديروا بها هكا خبزه كيش، تغلقوها كيما تحبوا، ديروا بها خبزات وديروهم غير في المقله طيبوهم يجوا هايلين. هنايا راني نخدم فيها، نعمرها نسقمها bien ومن بعد نعمرها لداخل. نعمروها، تحبوا تعمروها تخلوها هكا كيما انا، تحبوا تعمروها وتعاودوا la pâte تعاودوا تحلوها فوقها هكا، تغطوها ديروها couvert وديروا لها البيض من فوق. انا اليوم درتها هكا بدلت. هاد ال moule على بالكم هاد ال moule انا يعجبني هايل، انا ندير فيه les quiches بزاف يجوا هايلين. وواش ندير فيه؟ ندير فيه les tartes aux pommes، surtout la tarte aux pommes، هكا les tartes تاع les fruits نديرهم فيه يجوا ما شاء الله تانيت، les pâtes brisées. وشنو حبيت نديرها des baguettes شوية هنايا اليوم. وشنو درت فيه؟ واسم درت فيه بقلاوه تاني، جات ما شاء الله، جات هايلة بقلاوه فيه. وشنو درت فيه؟ قلب اللوز تاني جا هايل، قلب اللوز جا فيه الشباب. الخطرة الجاية نعاود لكم، بصح ماشي فيه parce que على بالكم ما على باليش انا الاخرين اللي يتباعوا ولا غير انا مانيش عارفه. درت فيه قلب اللوز جاني شباب، بصح كي تسقيه بالشربات شغل يبدا يسيل، ما عرفتش كيفاه ندير له. وخطره اللي فاتت كي عاودت درت له هذاك الومنيوم، ما درتو ما نحبش نطيب به bien sûr، déconseillé. درتو من تحت غلفتو فيه وزدت له papier film وطيبت فيه باش الشربات تقعد تما ما تخرجليش. finalement خرجت شوية بصح قعدت قاعدة يسيل. هذا هو ال défaut تاعو كي يسيل ما يطيب. حطه les quiches، تحبي ديري هكا خبزه فيه، تحبي ديري هكا بسكويت، تحبي ديري les tartes aux fruits، les pâtes brisées، واش حبيتي ديري فيه يجي هايل. قلت لكم درت فيه به بقلاوه جات شابه، درت هاد قلب اللوز جا هايل. وشنو يسيل؟ حاجة liquide ما تجيش فيه. شوفوا كيفاش جات تشهي، جات رقيقه. دوك ندوقو حبه ونقولوا لكم. جات.